مبدئيا يا ريت ما تنسوا الاشتراك بالقناة. موضوع حلقتنا اليوم عن الشخير، كيفية التخلص منه بأفضل الطرق الصحية والطب البديل. طبعا 30% من الأشخاص بيعانوا من الشخير، إما هن بيشخروا أو الأشخاص اللي بيسمعوا يعني بيناموا معهم بيتضايقوا من شخيرهم، فبتأثر على الطرفين. طبعا الشخير هو بيطلع من إما من الفم أو الأنف أو الفم والأنف مع بعضهم. هلا إذا كان بيطلع الصوت والفم مفتوح فهو المشكلة بالحلق، وإذا كان بيطلع والفم مسكر فهو المشكلة إما بفتحات الأنف واللسان أو عالج الشخير. شو ممكن يسبب لنا؟ ممكن يسبب لنا التهاب حلق، بيسبب لنا نعاس خلال النهار، ارتفاع ضغط الدم، عدم تركيز، أحيانا اختناق بالليل. شو أسبابه؟ هلا اذا الشخص بيتعاطى مهدئات او كحول هذا بيسبب شخير. اذا وزن زايد لازم نعمل ريجيم. اذا عندنا قصور بالغده الدرقيه لازم نعالجها. الشخير بيصير مع الرجال اكثر من النساء لتضيق المجرى التنفس عند الرجال اضيق من عند النساء. شو الاغذيه اللي ممكن ناخذها بالمنزل وشو الاجراءات المنزليه لناخذ نوم صحي؟ أول شيء لازم ما نأخر النوم نهائيا، يعني أول ما بيجينا النعاس لازم نروح ننام مباشرة. لازم نحصل على 7 ل 8 ساعات نوم يوميا. نوم غير متقطع كمان لازم يكون. هلا في ناس عندهم مشاكل تشوهات مثلا بالحلق أو بوتيرة الأنف، الحاجز الأنفي، فهذا يحتاج لعملية جراحية لتصحيحه، أو عنده زوائد لحمية، عنده تضخم باللوزتين، فهذا لابد انه يراجع الطبيب ليشوف شو العلاج الانجح. ففي منهم ممكن يسووا لهم عمليه جراحيه تجميليه بسيطه، او ممكن يوصفوا لهم جهاز للتنفس خلال الليل، هذا اسمه سيباب ماشين. هي بتعطي نفس في حال انقطع نفس المريض. بس مثل ما قلنا لازم بس اول شيء يخفف وزنه. هي لازم يخف الدهون اللي حوالين الحلق وهون كمان تحت الفك السفلي. هلا في ناس عندهم تاخر فك سفلي، فهذا ممكن يسبب كمان شخير، فممكن يسوي له اجراء عمليه بسيطه انه يقدموا له الفك السفلي للامام. هلا الاجراءات الثانيه انه مثلا لازم ينام على جنبه الايمن او الايسر، يفضل الايمن. لازم يرفع المخده شوي. لازم يلطف جو الغرفه، ما تكون حراره مرتفعه جدا. مثلا لازم ما يشرب كثير من السوائل قبل النوم، يقلل من الاكلات الدسمه قبل النوم كمان. طبعا وما ياخذ يشرب كافيين او قهوه كثير خلال اليوم، هذا او فيتامين سي ياخذه كميات كبيره، فهذا ممكن ما يخليه ينام منيح. هلا الاغذيه اللي ممكن ياخذها مثلا النعناع هو مضاد التهاب، هذا اذا مضغ بالحلق كمان مفيد جدا، بيقلل تورم اغشيه الحلق والانف، فهو ممتاز جدا وبيسهل التنفس. من النعناع هو النعناع الفلفلي بيبرمنت، كمان هذا مفيد جدا. في عنا كمان اذا اخذنا زيت النعناع حطينا نقطه لنقطتين بالمي وتغرغرنا فيه كل يوم قبل النوم، فهو ممتاز جدا. ملعقه زيت زيتون هذا كمان ممتاز جدا، الاصلي طبعا هو مضاد التهاب، بناخذ ملعقه قبل النوم تقريبا بساعه. كمان ممكن ناخذ ملعقه عسل، بس اللي عنده حموضه يفضل ما ياخذ العسل قبل النوم، كمان قبل بساعه اذا بده ياخذ. الشغله الثانيه انه نساوي بخار ماء اذا عندنا احتقان، بخار مي، اذا حطينا نقطه او نقطتين من الكافور جوات هاي المي، او زيت شجره الشاي. زيت شجره الشاي هي مفيد جدا. هو حتى زيت شجر الشاي يستخدم كمطهر طبيعي، يعني افضل من المطهرات والمعقمات الموجوده هلا بالسوق على فكره. هي زيت شجره الشاي. عندنا كمان اذا طبعا هذا البخار المي ممكن نستخدمه قبل وبعد النوم حتى يخفف احتقان الانف، خصوصا خلال وقت الحساسيه الربيع. عندنا اذا شربنا هيل وضعناه بالمي وغليناه وشربناه قبل ساعه من النوم كمان مفيد جدا. الكركم هو احسن شيء، مطهر مضاد حيوي وبيقوي جهازنا المناعي. اذا شربناه مع الحليب، حطيناه مع الحليب وشربناه حليب دافئ طبعا قبل النوم شيء ساعه زمان، بيقوي لنا الجهاز المناعي كمان. عندنا مستخلص نبات القراص كمان، اذا هذا غليناه وشربنا مي شي 2 ل 3 كاسات باليوم، هو معالج الحساسيه، مضاد هيستامين، يعني مفيد جدا خلينا ننام. عندنا كمان شغلات تانية لازم كمان نحافظ نشرب مي خلال اليوم طبعا.
8 كاسات مي، يعني حوالي 2 لتر ل 3 لتر، مفيدة جدا للجسم، بتخلصنا من السموم. مثل ما قلنا كمان السمك ناخذ اوميجا 3 او فيتامينات اوميجا 3. فينا نسوي حمام دافئ قبل النوم اذا ما عم نقدر ننام، كمان مفيد جدا، بيرخي الاعصاب. كمان ممكن لازم كمان نحافظ على فيتامينات معينه بالجسم، لانه اذا نقصهم كمان بيقللوا لنا النوم. اول شيء البي كومبلكس، هذا بيهدي لنا اعصاب المخ وبيحسن لنا اداء النوم، كمان بيحسن لنا كثير البي كومبلكس. عندنا المغنيسيوم كمان بيخلينا نفوت بنوم عميق، ممتاز جدا. المغنيسيوم لازم ناخذه بمكملات، في اغذيه هي بس المكملات احسن لانه بيكون مركز اكثر. فيتامين دي هي اللي بنحصل منه عليه من الشمس، بس ممكن ناخذ مكملات دي 3. هي لازم يكون تقريبا 20,000 يونت باليوم، حتى 50,000 يعني ممكن ناخذ باليوم. هلا خليني بس لكم شغله كيف نحصل للفيتامين دي من الشمس. مو اي وقت ممكن نحصل عليه من الشمس، في وقت معين خلال النهار اللي هو بين 10 و3 الظهر. بدنا حوالي ربع ساعه لنص ساعه كل يوم نتعرض للشمس كجسمنا وايدينا وكله وظهرنا وبطننا للشمس. هي مفيده جدا، هي حوالي نص ساعه تقريبا. هي بتعوض كمان عن المكملات. بس اذا كانت هلا شلون بتعرف انه هي الشمس مفيده؟ لازم اول شيء يكون طول ظلك او خيالك اقصر من طولك. يعني اذا ظلك او خيالك اقصر من طولك بهي الشمس مفيده، هي بتستفيد منها كفيتامين دي. اذا كان الخيال اطول منك، اطول من جسمك، فمعناتها هي لن تستفيد منها ابدا. يعني اسمه الاناناس، كمان الاناناس مهم، يعني مفيد جدا، بيخفف الطارد البلغم ومفيد جدا. البصل والثوم بيقلل البلغم والمخاط بالجسم، كمان ممتازين جدا. في الناس اللي بيتحسسوا من حليب اللاكتوز فممكن يشربوا حليب الصويا، فهو مفيد جدا لهم. الشاي الاخضر كمان مفيد اذا نشربه يوميا، بس مو قبل النوم طبعا، خلال النهار. هدول مفيدين جدا كمان، يعني بيريحوا الاعصاب وبيهدوا وبيخففوا المخاط والبلغم اللي بالحلق كمان. ومثل ما ان تخفيف الوزن مفيد جدا كمان، لانه بيخفف الدهون حوالين الحلق. ودائما حاول تنام على الجنب، على الجانبك، وترفع المخده شوي، كمان هي مفيده جدا، مفيدين جدا. ونقلل كمان الحميه تبعنا، لازم نقلل السكريات والكربوهيدرات، لانه استهلاك كربوهيدرات وسكريات كتير بتؤدي الى نقص بفيتامين بي 1. هو بي 1 هو المفيد جدا بالنسبه للاعصاب العصب التاسع والعاشر. اللي كل شيء عندي الشخير. ويا ريت ما تنسوا الاشتراك بالقناه. والسلام عليكم.